اسمع افتحي تويتر، افتحي تويتر. طبعا ما تنسي ترني على تبع المي، ما تقل دمه بحسسني بشحد منه، حبيبي هدول فلوسي، بفلوسي انت جاي تجيب لي مي تحمل لي جميله؟ قل دمه. افتحي كالكوليتر، بعدين نسيتي تدفعي لابو اسمل 50 ليره. 3 دقائق ما شكتي موبايلك على فكره، شيخي رميات حلوات. رح ننرمي احنا بالشارع. ما لقيتي شيء، ما لقيتي شيء. رح ننرمي احنا. ليش أكبر أعدائك هو أنت؟ Guys, this is my mom's YouTube channel and you have to subscribe her. She makes awesome videos. مرحبا. بالحلقة الماضية تعرفنا على القرد اللي عايش في راسك واللي اسمه القرد الداخلي. هذا القرد الداخلي منكد عليك عيشتك، بتنطط لك 24 على 24. فهلا ضروري تعمل بوز وتروح تشوف حلقة القرد الداخلي أول، بعدين ترجع لهاي الحلقة عشان تفهم الموضوع منيح. تمام. أهلا وسهلا فيك مرة ثانية. توكلنا على الله. وسيطر القرد الداخلي على حياتك. وكيف بمسكك القرد الداخلي من إيدك اللي بتوجعك؟ عن طريق إشي اسمه فخ السعادة. بعرفش من ايمتى بلش الترويج لمبدأ الحياة السعيدة، لكن شخصيا بحس انه زاد كتير التركيز عليه بعد الحركة الرومانطيقية المهببة في اوروبا. لفترة طويلة كانت اوروبا عبارة عن تنكة زبالة كبيرة، فقر ووسخ وأوبئة وطبقية وحرق ساحرات، والكنيسة كابسة على نفس العالم وبتتحكم بكل إشي، لحد ما أجا فرانسيس بيكن في 1600 حكى لهم يا جماعة الخير إحنا لإمتى بدنا نضل بقر؟ لازم نعتمد في سعينا وراء الحقيقة على العقل والمنطق. وولعت، خش علي بالتنوير. غاليليو و5 آخرون عملوا ريتويت وزادت اللايكات، وبلشت أوروبا تصحى من سباتها. بس في ناس طبعا ما عجبهم هذا الكلام بنوب. بالقرن ال19 اجوا خشوا على الساحة شلة عميقين. تنوير؟ بدكم تروحوا على القمر؟ طب وانا؟ طب مشاعري؟ احاسيسي؟ حب اللي معذبني؟ بدي اسافر والف الدنيا واكتشف حالي. جيبولي اللوحة والالوان. الحركة الرومانطيقية بلش معاها حركة من التركيز على التفردية والمشاعر والأحاسيس واتخاذها كمرجعية بدل التفكير المنطقي العلمي، ومن هون ظهرت كمان مبادئ زي ربط الحب بالزواج والتركيز على مشاعرك ورغباتك شو بدها وطز بالعالم. كون شخص فرداني، سافر ولف الدنيا واكتشف حالك وتجوز حبيبتك عشان تلاقي السعادة. انت مش حتلاقيها بس ابحث، ضلك ابحث. حلو معلش، خلينا نعطي السعادة فرصة. تعالوا نشوف شو هي السعادة. شو يعني سعادة؟ السعادة هي طيف من مركبات عضوية كربونية اسمها موصلات عصبية، إفرازات هرمونية مهمة عشان تساعد مخك إنه يشتغل بطريقة سليمة. السعادة بتيجي على عدة أنواع، ممكن تكون سيروتونين، ممكن تكون دوبامين، ممكن تكون أوكسيتوسين أو غيرهم. هاي المركبات الكيميائية عاد بتعطيك شعور بالسعادة، الترابط، التعاطف، الحب، الحاجات الجميلة دي. شو كمان السعادة بس هاي هي السعادة. السعادة عبارة عن شعور تماما زي الشعور بالخوف أو الجوع أو الحزن. هاي الماكينة اللي اسمها جسمك بتتعرض لطيف كبير من المشاعر المختلفة بناء على الأحداث اللي حواليك. نيجي للأحداث اللي حواليك. بما إنه إحنا عبارة عن رفرفة جناح فراشة في بحر هذا الكون الكبير من الاحتمالات والعوامل المؤثرة، ما في أي قانون علمي أو إحصائي بيقول لك إنه الحياة لازم تحسسك بالسعادة دائما. بالتالي المنطقي إنك تستنتج إنه كتير في أحداث بحياتك رح تصير بدون إرادتك، سواء سلبية أو إيجابية. ففي كتير أشياء ما بتقدر تغيرها ولا تتحكم فيها. إحنا أكبر مشاكلنا إنه القرد الداخلي بفكر إنه السعادة مكان بدنا نوصل له، وهو من كتر ما زهق وهو بستنى يوصل عليه بتوتر وبقرر ينكد عليك ويزعجك لبين ما تنجح وتوصله للسعادة لاند. والسعادة لاند مكان وهمي، وهون تيجي أهمية التأمل والتقريض، لأنه التأمل بيقول لك راقب الواقع المتغير. التغيير هو أهم صفات الكون، وعشان ترتاح لازم تفهم القرد الداخلي إنه مش رايح لمكان، محدش فينا رح يتحرك من هون. هذا المكان اللي إحنا فيه والمكان اللي رح نضل فيه. طلعت نزلت تشعبطت تفعفلت برضه مش رايحين مكان. التأمل بخليك تفهم إنه مشاعر متناقضة تماما زي السعادة والترابط
أو الخوف والألم، هاي مشاعر كلها بتظهر تقريباً من نفس المراكز بدماغنا. حتى لما جسمك يحس بألم مثلاً بفرز مواد مسكنة وممتعة عشان يخفف عنك. إذا حاولت تركز بأحداث حياتك بتلاقي إنك لما بتكون مبسوط بتكون خايف شوي، خايف إنه هذا الانبساط يروح، بتفكر كيف رح ترجع تحزن بالمستقبل وكيف رح تخلص هاي السعادة اللي انت فيها. اما لما تكون موجوع او زعلان فبرضه بتكون طول الوقت عم بتفكر طب امتى بده يخلص هذا الوجع؟ امتى بدي ارجع اكون مبسوط؟ بتصير تتذكر كل الاوقات اللي كنت قاعد فيها وسنك ما بوجعك مثلا، بتصير تقول للدنيا والله العظيم انا اسف، انتوا بس شيلوا لي وجع سني وبعملكم اللي بدكم اياه. مع انه الحدثين هدول مختلفين لكن تعاملك معاهم في نمط متشابه. خلال الأحداث أنت يا عم بتفكر بماضي ما في ألم أو عم بتفكر بمستقبل خايف تروح السعادة منه. بمعنى آخر أنت ما عشت الحدثين أصلاً، أنت كنت عم بتسافر بالزمن خلالهم. التأمل عاد بيريحك من بعد الزمن تماماً، بحل لك مشكلة إنه في ماضي ومستقبل وحاضر، لأنه بيمرنك كيف تعيش الأحداث بحضور تام بغض النظر عن ماهية هاي الأحداث، وهذا الإشي له نتائج مدهشة. نوع التأمل المقصود هون هو تأمل المايندفولنس، التأمل الواعي. كلمة مايندفولنس واحدة من الترجمات المناسبة لها هي التأريض، يعني التركيز على تجربتك الحسية المادية الملموسة ومراقبة الواقع بما فيهم مراقبة الأفكار. هاي المهارة بتبلش من خلال تدريبك على التركيز على النفس. النفس طلع له فوائد سحرية. شو تعمل؟ اقعد بمكان مريح، يفضل تكون قاعد مش متمدد، اقعد على كرسي قاعدة مستقيمة. في ناس بفضلوا يغمضوا عيونهم. بعدين دور في وعيك على إحساس جسمك بالنفس، ممكن تحسه بتمك، بحلقك، ببطنك وانت عم تعمل شهيق وزفير. وجه تركيزك على هذا الشعور الحسي اللي عم بيصير بجسمك خلال النفس. خلال أقل من 10 ثواني رح يرجع القرد الذاتي يحكي ومخك رح يسرح بالأفكار. بس معلش، هذا إشي طبيعي جدا ومتوقع جدا وبصير مع أزعم راهب بوذي. كل ما تنتبه إنك شردت بالأفكار ارجع وجه انتباهك وتركيزك للشعور الجسدي بالنفس. في ناس بتعد الأنفاس 1 2 3، أو في ناس بتقول إن اوت، بس اهم شيء تذكر انه النفس لازم يكون من بطنك مش من صدرك. مع كل مرة بترجع فيها حالك للتركيز على النفس اعتبره انتصار. عضلة الملاحظة عندك عم تكبر بكل مرة بتعمل فيها هيك. إذا فجأة طلع لك صوت حواليك ما تتضايق، لاحظ الصوت، لاحظ كيف بظهر في حيز وعيك وما بطلع منه من إرادته، بدون إرادتك بطلع. خلص من ملاحظة الصوت وارجع لاحظ النفس. بعد 5 ثواني تطلع لك فكرة، لاحظها. شو هي هاي الفكرة؟ أول ما تلاحظ وتركز فيها على الأغلب تروح تختفي. تذكر إنه دايماً ما تقاوم أي أفكار بتطلع لك، فقط لاحظها. خلي تركيزك على الفكرة كمبدأ فكرة مش على ماهية الفكرة وتفاصيلها. خلص ملاحظة وارجع لاحظ إحساسك بالنفس. إن أوت، وهكذا. الهدف من التأريض هو إنك تبطل تقاوم، تبطل تحاول تحارب هاي الأفكار، بس تلاحظ وجودها بدون إطلاق أي أحكام وبدون ما يكون عندك أي نية لتغييرها أو التخلص منها. لاحظ كل إشي وبس. لاحظ، بلش ب10 دقائق يومياً وزيدهم كل أسبوع 5 دقائق أو حسب المناسب لك. المهم التزم بالتمرين ولاحظ كل إشي. في شغلة مهمة جداً إنك تتذكرها كمان، إنه عادي تسرح بخيالك وأفكارك، وعادي ما تكون قادر إنك تلاحظ إشي واحد أكثر من 10 ثواني. لكن لا تنسى إنه مخك عبارة عن شبكة عصبية معقدة من العادات، كل عادة إلها مسارات، وكل ما عملت العادة أكثر مسارها بتعزز وبنحفر بدماغك أكثر وبتصير أشطر فيها. يا محاسن المرونة الدماغية. مع التمرين والوقت رح تلاحظ إنه قدرتك على الملاحظة والتركيز خلال التمرين زادت. مش بس هيك، رح تنهال عليك مع الممارسة عاصفة من الفوائد والتغييرات الإيجابية بكتير نواحي من حياتك. وهون بيجي دور العلم. شو بيقول العلم عن التأمل الواعي؟ لحسن الحظ المايندفولنس بالتحديد انعمل عليها تجارب كتير. أثناء التأمل الأماكن المسؤولة عن تنظيم المشاعر أو الثالاموس بتصير نشطة جدا.
الإشي اللي بيزيد التعاطف عندك بشكل ملحوظ. إشي تاني كمان بصير معك هو إنه مخك بيطلع من الوضع اللي مسيطر عليه القرد الداخلي. هلا هو مخك سارح بأفكاره وقاعد بيفكر، بيكون الجزء تبع الفص الصدغي الأمامي أو البري فرونتال كورتكس نشيط جدا جدا. هذا الجزء هو المسؤول عن التفكير المنطقي العقلاني، ويعتبر هذا الجزء جديد في مسيرة تطورنا. هذا هو عاد مقر القرد الداخلي. أثناء التأمل نشاط هذا السيستم بيقل كتير، الإشي اللي بيهديك وبيقلل التوتر والقلق وبيقلل الألم عندك وبيزيد قدرة جسمك على التحمل. الناس اللي بيمارسوا التأمل لما يعرضوهم لوجع ألم مثلا بيقيموا التجربة إنها مش كتير كانت سلبية مقارنة بالناس اللي ما بيعملوا تأمل. يعني مش بس قدرتهم على تحمل الألم بتزيد، بل كمان بتبطل ردة فعلهم تجاه الألم سلبية مثل قبل، بصير في عندهم مرونة أكتر للتعامل مع أحداث الحياة. الأبحاث عم تلاقي إنه التأمل الواعي كمان بيزيد عندك النشاط في موجات ألفا في دماغك، الإشي اللي مرتبط بانخفاض المشاعر السلبية والشعور بأنك مش مرتاح ومش راضي هيك. كمان لاحظوا تحسن كبير بالأجزاء المسؤولة عن التعلم والذاكرة وتنظيم المشاعر. كلام جميل، لكن المسوق الأكبر للتأمل مش العلم، هم الناس اللي بيمارسوه وبيقولوا إنه غير حياتهم. شخص زي يوفال هراري مثلا عبقري بأفكاره، بيقول لولا التأمل ما كنتش رح أعرف أكتب ولا نص كتاب. أنا إلي شهرين بعمل تأمل بشكل يومي تقريبا، وملاحظة فرق كبير في كتير من مناحي حياتي. تركيزي صار أفضل، أفكاري مرتبة أكتر وواضحة، حتى إنه كتابتي للنصوص صارت أحسن، أو على الأقل ممتعة وسلسة علي أكتر من قبل. لكن التغيير الأكبر كان عاطفي. شعور الرضا العام عن نوعية حياتي زاد، صار عندي قدرة أكبر على التحكم بغضبي، مش إني ما بعصب بس بنتبه بسرعة ليش عصبت وبصير أشوف السبب تافه، ببطل أقدر أضل معصبة. مش بس هيك، بشكل عام بتصير خلال يومك تمر عليك لحظات تأملية لا إرادية. فجأة وأنت بتطبخ مثلا بصير تحس براحة وهدوء، تجربتك الحسية بتطغى على كل وعيك، الإشي اللي كتير بذكرني بالطفولة. عشان هيك شعور التأمل كتير مريح، لأنه بذكرنا لما كنا أطفال كيف كان مخنا رايق، مخي هادي ورايق وقاعد عم بلاحظ الواقع وفقط. أعتقد إني بكفي روجت كتير للموضوع زيادة عن اللزوم، لكن إذا حدا فيكم أخذها جد وقرر يجربها بنصح بتطبيق مفيد جدا اسمه Waking Up لسام هاريس. هذا التطبيق بأخذك بجلسات موجهة كل يوم بيومه، وبيعلمك كيف تطور هذا التأمل. في عليه كمان جلسات صوتية عن النظرية وراء المهارة وكل إشي محتاج تتعلمه عن الموضوع. بالنسبة إلي التطبيق ساعدني جدا. هلأ هو بتشتريه ب$30 بس مرة واحدة، لكن الحلو بفلسفة سام هاريس إنه بيقول ما بدي سبب عدم اشتراكك بالتطبيق يكون المصاري، إنه إذا شريته رح تنزنق بمصاريف تانية مثلا. عشان هيك أي حدا فيكم بحس إنه مش قادر على هذا المبلغ يبعث لهم إيميل وهم بيعملوا لك اشتراك ببلاش بدون أي مقابل وبدون أي سؤال. الرابط موجود في صندوق الوصف. بس تطلع على رهبان فلسفات شرق آسيا بتحسهم مجانين، بس يمكن هم اللي فهموا إنه بدال ما تتهرب من المشاعر السلبية واجهها. فكر فيها، لما كنا صغار لا تخاف، لا تزعل، لا تعيط، ابلعيها، يعني ابلع الشهقة تبعت العياط. علمونا إنه نكتم ونقاوم ونحارب هاي المشاعر بدل ما نواجهها ونفهمها ونغير طريقة تعاملنا معاها بطريقة تعايشية أفضل. مش إنه أهلنا كانوا سيئين، لا، بس هم هيك تربوا كمان إنه المشاعر السلبية هاي ممنوع تكون موجودة عنا. عشان هيك حفر العادات براسك وراس أولادك بالمستقبل مهم جدا، لأنه حفر هاي العادات هو اللي بيقوي هاي المهارات. بالآخر حتى لو ما اقتنعتوا بكلامي، على الأقل اتعرفتوا على مهارة تستحق الاكتساب، تنورتوا. إذا بتحبوا المحتوى اللي بعمله وحابين تساعدوني تقدروا تدعموني على باتريون. كمان على باتريون كل شهر رح نعمل لايف سيشن نتناقش فيها مع بعض إحنا الباترونز بأشياء لها علاقة بالعلم بالحياة، يعني ندردش. إذا مهتمين بالموضوع رابط الباتريون بتلاقوه بصندوق الوصف. سلام. طيب فيش داعي نحكي موضوع القناة وإنه لازم تعمل سبسكرايب وتخلي الجرس يرن إلى آخره، بس صراحة لازم أذكرك إنك تشوف أو تشوفي الفيديوهات التانية. يا أخي اسرحي بخيالك.